إذن مشاهدينا، تحية للجميع. مشاهدينا، نعود لكم في مباشر جديد من قلعة السراغنة، مشاهدينا، من قلب سوق السيارات المستعملة. مشاهدي قناة شوف تيفي، طبعا كما عنونا، أشكال وأنواع الموديلات كتواجد بسوق السيارات قلعة السراغنة صباح يومه السبت. مشاهدينا، وغتبقاو معنا وغنشوفوا مجموعة من أشكال وأنواع الموديلات، مشاهدي قناة شوف تيفي، ونتعرفوا على الأثمنة ديال البعض منها داخل السوق. مشاهدي قناة شوف تيفي، طبعا كما كتتابعوا معنا، واحد العدد كبير ديال السيارات المستعملة اللي معروضة للبيع صباح اليوم. مشاهدينا، طبعا من خلال هذه الجولة نتعرفوا على يعني بعض الأنواع والأشكال اللي معروضة للبيع داخل السوق صباح اليوم. مشاهدينا، اذا كما كتتابعوا معنا مشاهدي قناة شوف تيفي، فكما عنونا، يعني مجموعة من اشكال وانواع الموديلات تتواجد داخل السوق صباح اليوم. طبعا مشاهدينا، وغادي نتعرفوا على بعض الموديلات او بعض الاشكال وانواع الموديلات داخل السوق صباح يومه السبت. اذا كما كتابعوا معنا مشاهدينا، فواحد العدد كبير ديال السيارات اللي معروضة للبيع من اشكال وانواع، طبعا مجموعة من الموديلات اللي كتواجد داخل السوق، سوق السيارات المستعمله، كما كتابعوا معنا مشاهدينا. انواع واشكال الموديلات مشاهدينا اللي كتواجد صباح اليوم داخل السوق. كما قلت مشاهدينا، يعني مجموعة من انواع واشكال الموديلات داخل سوق قلعه السراغنه للسيارات المستعملة. مشاهدي قناة شوف تيفي، طبعا كتابعوا معنا مشاهدينا، واحد العدد ديال اشكال وانواع السيارات المستعملة، مشاهدي قناة شوف تيفي. السلام عليكم سي سعيد. الله سي سعيد. بسم تفضلوا معنا سي سعيد، حكيونا على السوق اليوم. شفنا تبارك الله الحديد موجود، الخير موجود، التجارة كاينه. الحمد لله، السوق مزيان اليوم. مزيان. السوق مزيان الحمد لله. كاينه التجارة. التجارة دايزه التجارة. بحال مثلا سميتها المقاطعة، الناس بيعوا وشاري، الله يسهل عليهم. ونطلبوا الله التيسير للجميع. والتيسير شنو كاين وتورينا اليوم شنو كاين؟ باليو نبيعوا على بغا شي واحد نبيعوا عليه. باليو. باليو زوينة راسو، بغا شي واحد مرحبا، ثمن ولا 4 ملايين. اللي بغا سيدي شي سيمانه نقضي مع الغرب. 4 ديال الملايين. 4 ديال الملايين. هذه باليو essence. essence. والنمير التليفون 06 66 07 50 00. اذا نشوفوا هذه باليو essence عند سي سعيد. حل حل لؤي. اذا كما قلت مشاهدينا، فمجموعه من اشكال وانواع السيارات المستعملة كتواجد داخل السوق. هذه باليو، اش الموديل فيها سي سعيد؟ 99. اذا هذه باليو 99 essence. مليحة. مليحة. 4 الملايين سي سعيد. 4 الملايين. هو البيع. عطينا فيها 3 ونص، عطينا 3 700، كل شحال عاطي، واللي بغاها يريقل ويجي مرحبا. بارك الله عليك. و garantie. شنو كاين اخر سي سعيد؟ شنو تورينا اخر؟ كاين الدوبلو هذا هضر مع هو. اذا شوفوا الدوبلو. السلام ورحمة الله، كي داير خويا؟ بخير هاني، الله يحفظك، تحية لكم. اش الموديل في الدوبلو؟ الدوبلو 2017. 2017. 2017 ثمن 9 مليون ونص، كاينه شوية مفاهمه. 9 الملايين ونص فيها المفاهمه. المفاهمه موجود الخير الحمد لله. وكاينه هذيك باليو. باليو. اذا هذه 2017. 2017. 9 الملايين ونص وفيها ال réglage. كاين مفاهمه خويا. 6 البيبان. 6 البيبان، داكشي نقي زوين، درويش راهي 6 البيبان. 4. اذا تبارك الله عليكم ونطلبوا لكم التيسير، والله التيسير. اذا كما كتابعوا معنا مشاهدينا من قلب بهجة راه مراكش، مرحبا مرحبا خويا بهجة. تحية للناس من مراكش. وكنديروا تحية للاب ديالو صور كيبيع شي طوموبيلات في المسيرة. مرحبا، تحية للناس مراكش. اش جبتوا لنا اليوم مراكش؟ لكم 220. 220. اذا نشوفوا مرسيدس 220. مزيان هذا الاخ هذا هو. بارك الله. بارك الله. هذه مرسيدس 220 première main 97. هذه 220 première main 7 موديل 97. مشاهدي قناة شوف تافي، طبعا موديل 97 تيقول مولاها première main كما كتابعوا معنا مشاهدينا. شي موديل هذا سي؟ 97. 97 ديوانه 99، 97 ديوانه 99 première main. شوف لي حق سعيد. تيقول عطاو 7 و200. الراي ديال كان هاي ضربة 250 ألف. إذا ضربة 250 ألف. مشاهدي قناة شوف تافي، دي السيارة première main 97 ديوانة 99 220. تفضل تفضل، احكي لنا على اليوم جيتي السوق قلعة السراغنة، تفضل. اخويا جينا اخويا عندكم من مرة جينا شفنا السوق القلعة ديالكم هنا. اييه. جينا من السبت للسبت، سوق زوين الله يسخر لكم. عطاو لكم فرماجه 220 première main ضربه 250 الف. اللي بغا هي الطوموبيل المليح سباغ التصوفات سخفوا السقوف فيها باش الله الله يكفي. دابا انا اخويا شي تقريبا باش 7 ونص. 7 ونص اللي كتقول فيها. اييه. ايوا نطلبوا لك التيسير. اللي بغا النمرة هي خليوها 0622 83 89 33. ايوا مراكش المواجده. نطلبوا لك التيسير وتحية لك خويا. اذا مشاهدينا كما كتابعوا معنا على المباشر من قلب سوق قلعه السراغنه للسيارات المستعملة، مشاهدينا صباح يومه السبت، مشاهدينا فمجموعه من اشكال وانواع الموديلات اللي كتوجد داخل السوق صباح اليوم. نلقاكم مشاهدينا ونعود لكم ان شاء الله في مباشر اخر في موضوع اخر باذن الله. الى اللقاء.